السلام عليكم حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس كامل وبخير كامل. جيتكم فيديو جديد بعد طول غياب. مشترياتي شهر رمضان الكريم، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. مرحبا بكم كامل اللي راكم جدد معايا، ومرحبا بالبنات القدم. هذه تاع calendrier تاع رمضان، شي كنت شريتها ب45,000، فيها الارقام وهادو نجمات وهلال. صراحة هادو والله نسيت les prix تاعهم parce que شريتهم عندي قداه وخبيتهم من رمضان، بصح والله ماني شافيه شحال، بالك 15,000 ولا. L'essentiel حبيت ندير لهم ديكور هكا مع هذا يشعل هكذا ال calendrier باش نصور لكم وصفات في رمضان ان شاء الله، ولا قبل رمضان بربي ان شاء الله. عن بالي طولت عليكم الغيبه، ان شاء الله رجعت لكم بقوة وبديت لكم هنا بمشتريات على شهر رمضان الكريم. كما راكم تشوفوا هنا معايا حبوباتي، ما تنساوش ديروا لي j'aime، تخليو لي commentaire شباب باش تشجعوني وتخلوني نزيد ندير لكم حوايج جدد، ومازالوا لي ان شاء الله مشتريات خلاف نزيد نشاركها معاكم. كما راكم تشوفوا هنا معايا حبوباتي، ما تنساوش تاني تبارطاجيو مع حباباتكم الفيديو وتعاونوني باش تطلع لي القناة ان شاء الله. هذا تاني جد لي 100 تاع هلال ونجمه تاني، هذا كنت شريته 65,000. صراحة هذا شريته في المولد وخبيته لرمضان، عجبني فيه نجمة وهلال خبيته لرمضان. وصراحة les prix البنات راهم نار، حليلو حليلو الزوالي ما تقدر تشري والو. Imagine هذا موس كيما هكذا ب50,000. عندي واش نزيدكم هنا تسمى ترفع الراية، 50,000 موس، grave. L'essentiel هذه كنت شريتها. بالنسبة للمشتريات تاعي البنات، هادو كنت شريتهم من الحميس باش تكونوا على بالكم. هذه كنت شريتها 150 normalement، هاو ال prix فيها، والموس قلت لكم شريته 50,000. المقله الحق مليحة solide كما نقولوا، هذه تاع الخبز، كما نقولوا حنا في الشرق قرتله، 65,000 كنت شريتها، زعما tendance ما كاش même سلعه ما كاش. هذه كنت شريتها 25,000 باش نحط بيتزا تخمر هكا، نحط العجين تاعي يخمر فيها، تكون مغلقة مقفولة مليحة غامقه. شحال وانا نحوس عليهم ما صبتهمش، صبتهم شوية ماشي كيما نحوس عليهم. هذه اللي نقطعوا عليها البصله وطوماطيشه ومنا، شريتها 60,000 من الملاح تاني، ما parce que شريت واحد الموديل وما عجبنيش، خسر لي من الماء، هذه خيرتها من الملاح. هادو هنا شريت trois boîtes، ربعة boîtes في بعضاهم ب35,000 normalement، باش نحط فيهم ال ravitaillement. ما حبيتش ندير تاع الزجاج parce que ما ساعدونيش، parce que صراحة ما ساعدونيش، ساعدوني تاع هكا تاع الميكا خير. اي باش شريت كان عندي ثلاثة وزدت شريت هادو ربعة نحط فيهم واش نحتاج. واش تانا راكم تشوفوا الكبيرة والمتوسطة وصغيره والصغيرة كامل. كما قلت لكم اشتريت هذه راني شريتهم من الجرف، ثم باش ديروا حسابكم les prix par rapport تمانيك الحوانت الاخرين راهم طايحين بزاف بزاف، parce que انا صمت وين نسكن les prix صراحة والله ما تقدر تشري حاجة. يبا رحت للجرف للحميس، سامحوني، رحت الحميس ماشي للجرف وشريت منه. كما راكم تشوفوا هنا هذه قلت نديرها، دخل واحد الفير معايا صغير هكا في la vidéo، نازم راهو يخرب يحوس على تاع الضواو. هذه فيها راكم تشوفوا les litres، 3، 3.5، 2.5، لتر ونص وبالك نص normalement هكذا فيهم. ها كيما راكم تشوفوا راه هنا يخرب لي نازم الله يبارك، راه على بها وليت نشري الحاجة غير تاع الميكا parce que وخدني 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 في الكوزينة، غير اللي يلحق عليها يكسرها لي، وما يخلي كل شيء يخليه العاب وكامل، يخلي ال chambre كامل ويجي عندي الكوزينة هاتي يخرب لي في الكوزينة، ما خلى لي والو، وليت غير نعلق ونطلع. الديكور راح، تشبح راح، كل شيء راح معاه من اللي ولا يمشي هو خلاص. هنا راه هو يلعب بالضواو ب les jeux de lumière. هادو كنت شحال وانا نحوس عليهم وما صبتهمش، صراحة ما صبتهمش. هادو كنت شريتهم 70,000، تاع المعجون، تاع فرماج، تاع هكذا، تاع شيكولا ديروا بيها، تاع هكذا تزينوا بيها، زعما تعرف ديكور هو الصح. هادو قلت لكم كنت شريتهم 70,000، شحال وانا نحوس عليهم وما صبتهمش، يا نصيبهم وكل حاجة وحدها يا هكا، صبتهم في ربعات هنيت تسمى مع بعضهم. كيما راكم تشوفوا هنا في ال doré ولا ويجيو bois من تحت بالحطب. واش تانا. ما تنساوش بان حبوباتي ديروا لي j'aime وتخلوا لي commentaire شباب وتبارطاجيو مع la chaîne مع حباباتكم، باش هكذا تزيدوا تحفزوني ونقدر نزيد ندير les vidéos، parce que والله صراحة اليوتيوب راهو يتعب باش تصوري، surtout مع انا عندي اللي عندهم يا ربي وراهم على بالهم بالمعاناة هذه. اللي عندهم تربيه ما يخليك تصوري، ما يخليك ديري والو، نهار كامل وانتي تجري وراه. غير شوف بديتي تصوري خلاص يبدا يجبد منا. المهم l'essentiel معاناة وتعب كبير، surtout مع التربيه. بكري كنت بالك normal، بصح مع التربية والله معاناة كبيرة. ما تفشلونيش انتم، حاولوا انكم تبارطاجيو مع حباباتكم les vidéos، تشاركوني هكا تعليقات شابين. بالنسبة لهذوك المغارف هذوك اللي جو فيهم الاشكال من الفوق، كنت شريت واحدة 15 شريت زوج. هذه شريت في بلاصة saladière ولا soupière. انا parce que انا زوج عباد نديرها soupière نحط فيها الشوربة ولا نديرها saladière، ça dépend واش نديرها. شريت هادو les bols تاعنا. هذيك la saladière كنت شريتها 45,000 normalement، وهادو les bols كنت شريتهم 40,000، وهادو صحاني الطباصه اللي من تحت هادو كنت شريتهم 45,000 تاعنا. هذيك الكبيرة بالك 65,000، ماشي شافيه exact على ال prix تاعها، parce que هادو اللي من تحت، الصحنه اللي من تحت، الطبسي اللي من تحت 45,000 وال bol 40,000. هادو شافي عليهم مليح، بصح هذاك الكبير والله ماني شافي عليه، بالك 65,000 normalement، 65,000 ولا 55، المهم في الحدود هذه ما يفوتش 65,000، بين 45 و 65,000. هنا شريت هادو، راحوا لي حتى اساميهم، كي نعود ندير في المونتاج، سامحوني، كي نعود ندير في المونتاج تروح الهضره. راحوا لي les sets de table. Les sets de table كنت شريت هما يبيعوا ب 12، كنت شريت انا 6 واختي 6 قصدتهم معاها. طيح لي 15,000 الوحدة par rapport خير من نشريها 25,000 ولا نشريها 20,000. تما هكذا ربحت في l'affaire. كنت شريت طزينه كاملة وقصدتهم 6 6، وبصح ما تخيرتها la couleur شوية هكا تداوي الوسخ وتقدر تغسليها. هذه بالنسبة لل plat هذا تاع شريته باش ندير les quiches، les tartes fraises، l'essentiel. بالي مليح. وهذيك تاع البيتزا. هذاك بالنسبة تاع les tartes fraises، ال plateau تاع les quatre tartes fraises وتاع les quiches normalement خلصتو 35 ولا 25,000، وتاع البيتزا 25,000. هادو شريتهم للزيتون، شريتهم العفايس هكا نحط فيهم ديكور. شريت الوحدة ب10,000، شريت ربعة. دوك تشوفوا الشكل اللي راني راح نحطو. هادي l'ardoise شريتها 55,000، 50,000، 50,000، اي 50,000، وكاينه فيها المدوره 60,000. انا حبيت نشري هكذا. شوفوا كيف حطيتهم. انا حطيتهم في ربعه، ما جاونيش شابين، اي ما حطيت ثلاثة برك. قلت نديرهم كيما هكا، ندير فيهم زيتون، ندير فيهم عفايس، قادر ندير فيهم سلايد، المهم نحط فيهم هكا عفايس ديكور فوق الطابله. شوفوا كيف جاو، ان شاء الله يعجبوكم هادو افكار، ومن رمضان ان شاء الله نزيد ندير افكار باش تدوا افكار نتوما بالبدات. كما قلت لكم هادو شريتهم 10,000. راني معوله نشري les bols تاعهم ونشري اللي يديروا فيهم ال flan تاعهم تاني، عجبوني. هذا ال chope كنت شريته 50,000، وكنت مين نروح نشريه منا نصيبه غير 95,000، 120 منا. هذا شريته غير 50,000 وعجبني صراحه. شحال وانا نحوس عليه، بصح كنت نصيبهم غاليين. هيا كي لقيتو قلت والله غير نديه، malgré ماشي وقته بصح نديه. هذا خلوها الدزيريه البقراج، احنا نقولوا له، راح لي حتى اسمه، ياهو tendance. هذا تاع الزجاج كنت شريته 120. هنا صراحة وين نسكن كنت نصيبو غير 210، 190. راهو هذا كما نقولوا تاع ليترا. كنت نصيبو غالي، كي لقيتو 120 قلت والله غير نديه، نربح l'occasion. هو ماشي وقته بصح والله غير نديه. رحت نشري زعما الماعن تاع رمضان، ايا وليت نشري في حوايج تاع خلاف. Des fois تصيب حوايج les prix شغل يشوكيوك par rapport واش تصيبي في المحلات الاخرين ومين تروحي منا. شوفوا هذا تاني الديكور زعما حطيته هكذا كي نعود نشرب قهوة ولا تاي ولا tisane ولا نديرو كيما هكذا. Parce que تعرفوا الراجل ديما يكون يخدم، eh ben تما تاعي وحدي، bol تاعي وحدي بزاف. دي قلت نديرو كيما هكذا، يا حليب يا شوف واش ندير فيه، يا حليب يا قهوه، يا حق مانيش نشرب قهوه، مانيش قهوجيه، ما نشربش قهوه، يا حليب يا tisane يا تاي. شوف واش هادو تاني صراحة عجبوني، الوحدة 25,000، زوج ب 50,000. ايا قلت الله غير ندي منهم، وكاين اشكال والوان. انا حبيت في ال blanc parce que الصالون تاعي في ال gris، قلت نكاسي بيهم وحنشري بربي ان شاء الله كون نصيب كيما هكذا. هما تاع فيها رمضان كريم ووحده عيد سعيد، قلت كون نصيبهم نلقاهم نشريهم على جي نخبيهم باش ما نبقايش نزيد نشري. عجبوني ال tissu تاعهم anti-tache. هنا راهم كما نقولوا مغبرين، ما parce que ال blanc تعرفوا في الحوانت يتغبر، ما همش مغسولين. كي غسلتهم طلعوا صراحة نقيين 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 نقيين، ال blanc تاعهم هذاك يسخف. قلت لك كنت خلصتهم انا 25,000. وديما نذكركم راني شريت من الحاميس باش ما تشوكاوش في les prix. على بالي تقولوا لي les prix هادو شغل raisonnables، وصح صيبتهم des prix raisonnables par rapport شراه يدور في المحلات. وهنا بلا ما ننسى الباسبوس تاعي، شريت له طاس تاع الماء parce que راه ولا يعرف يشرب دركا، كبر صاي خلاص، بلا يحب ياكل وحده يحب يشرب وحده. انا شريت له هذا وشريت له هذا تاع الماء، عجبني شكله صراحة، يعطيري هكا bébé صغير شغل يعطيريه يخليه يشرب jus ولا اي حاجة فيه. شريت له تاني معايا باش نحطه فوق الطابلة parce que دركا بيبدا يخرب. شريت له هذه طاس و bol شريت له زعما كاس هذا اللي بغى يرميه ما يتكسرش، تاع شغل جاية spécial هكذا. وصحنا وواحد شريتهم له في الميكا باش كي اللي بغى يرميهم لي ما تعرفوا دراري صغار دوك ياكل ويرمي ما يتكسروليش. هنا صراحة هذا شريته له هكذاك باك زياد، عجبني جبته. قلت نحط له فيه ولا كي نخرج هكذا خرجه خفيفة نحط له فيه يشرب ولا jus، l'essentiel دوك ولا يعرف يشرب les tubes، نقدر نحط له فيه اي حاجة يشربها. وهنا شريت سطيله سطل باش نسيق، عجبني في ال gris. اي وحاشاكم هذا راهو ب25,000 باش ما تشوكوش في les prix، راه هادو كانوا اي باكي عاد هذا 25,000. خلاص سما بلادنا راحت وكل شيء راهو غالي. l'essentiel هنا حبيت نشارك معكم هذا واش شريت في الوقت الحالي، وان شاء الله نزيد نشري منه وهكذا راني نشارككم بربي ان شاء الله، نشارككم وصفات بزاف في راسي. ما تنساوش باك ديروا لي j'aime و commentaire. وهنا حبيت نشارك معكم ال service هذا، عجبني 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 صراحة. هذا يدير 900,000 صراحة شباب. وهنا وصلنا نهاية الفيديو. حبيت نقول لكم ان شاء الله تكون عجبكم مشترياتي وشريت، وربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا ان شاء الله، وربي يكون في حليل اي واحد وبسلامة، وربي يقدرنا.